بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا، وزنة العرش والحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا، وزنة العرش ومنتهى العلم ومبلغ الرضا، وزنة العرش. والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا، وزنة العرش. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر، وعدد كلمات الله التامات كلها، والحمد لله عدد الشفع والوتر، وعدد كلمات الله التامات كلها. والله أكبر عدد الشفع والوتر، وعدد كلمات الله التامات كلها. أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مفرج كل كرب، ويا مخرج ذي النون يوم عاشوراء، ويا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء، ويا غافر ذنب داود يوم عاشوراء، ويا كاشف ضر أيوب يوم عاشوراء، ويا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء، ويا خالق روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حبيبه ومصطفاه يوم عاشوراء، ويا رحمن الدنيا والآخرة، لا إله إلا أنت اقض حاجتي في الدنيا، وأطل عمري في طاعتك ومحبتك ورضاك يا أرحم الراحمين. وأحيني حياة طيبة وتوفني على الإسلام والإيمان يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. سبحان الله
ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها والحمد لله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها والله أكبر عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا مفرج كل كرب ويا مخرج ذي النون يوم عاشوراء ويا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء ويا غافر ذنب داود يوم عاشوراء ويا كاشف ضر أيوب يوم عاشوراء ويا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء ويا خالق روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حبيبه ومصطفاه يوم عاشوراء ويا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا أنت اقض حاجتي في الدنيا وأطل عمري في طاعتك ومحبتك ورضاك يا أرحم الراحمين وأحيني حياة طيبة وتوفني على الإسلام والإيمان يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم